Yo واش الدراري، هاكم فيديو جديد. ان شاء الله غنكملو على فين حبسنا المرة الفايتة، فاش كان جانا امر من السلطان باش نمشيو نعاونوه باش على حملة عسكرية على واحد القلعة. المهم كما كنتو شفتو بيعنا دولة المغول. دابا باش منطولش عليكم خلينا نبداو. المهم باش نكملو غنمشيو نطبعو فين كاينة القلعة اللي غنمشيو ليها، قريبة. كما كتشوفو معايا فاش شديت القلعة كيتزاد لنا الشهرة والاحترام، ودوك النقط ديال الله راهما باش غادي نقنع السادة وغادي نطلب البيعة ديالهم باش غنوليو حنايا هما غنولي انا امير الحرب. ياك اخويا مروان، ياك اخويا العزيز، ياك اخويا. عندي ما ندير لهم، هما راه كثارين، انا اصلا عندي 80 واحد ما نرجعش عندهم. هما ديال القلعة الدراري. دابا خصني ندير الحصار ونسين الدعم ديالو. 2000 years later. هو الحصار قرب يسالي، هما جاو بهاد الجنود ديال الجيش كامل تقريبا جا 1580. المهم دابا شوفو تزدنا الشهرة والاخر تقريبا يقدر يبيعني فيهم شي واحد واقيلا. المهم غادي نحاولو نشوف ندوي معاهم باش تزاد الشهرة. وهذا الدراري غادي تصراو دابا، عرفتي صافي ياح. غنمشي نحاول نجمع الجيش، واي نجمع الجيش اللي تيولي ناضي، وغادي نحاول نهجم على شي قلعة راسي ولا شي قرية ولا غير اللي كان اللي لقاه دابا في المقلة غيتقلى ما رحمته. كاينش دابا الضحك، ما كاينش اللعب. تا المهم واخا كيتزاد لي داك الاحترام والاخر باقي خاصني نجمع وقيلا بزاف. المهم راه غادي دابا غادي نمشيو فيها، وما عندي ما ندير لهم. نشوف ساعة الغضب سكيب. صافي ما كاينش دابا الضحك كاع والو. اجي ياك. المهم عندي دابا في الاعتراف في الاخر ديال الاحترام والحق في الاخر باقي الله عندي 100 وقيلا خاصني نجمع شي. 2000 years later. المهم جاتنا الدراري الدعوة من السلطان ولا ما نعرف امير الحرب هذاك، خصنا نمشيو ندافعو على واحد القلعة ديالنا ونشرب على السفينة هادي ثقيلة بزاف. طبعا هاهي فين كاينة اصلا القلعة ديالنا وهجمو عليها. خصني نشري السفينة. دابا خصني باش نوصل تما. 2000 years later. هما القلعة محاصرينها دابا، راه دوك القلعة الأيوبيين، ونحاولو نحنا ندافعو عليها. ندير الدفاع، خصنا نساليو تا يحيدو هما الحصار عاد باش نقدرو ندافعو معاهم. المهم غادي نسينو على ما يسالي الحصار. المهم حاليا باقي كاع ما جا الدعم ديال الاخر. شوف دابا هما راه كثارين، عرفتي هما راه فيهم 200 وشي حاجة، حنا الله 100، يعني ضروري خص يجي الدعم ولا شي حاجة باش نربحو. شي هما 200 حتى حنا 200، ولكن هما عاوتاني الجنود ديالهم عندهم بون كاليتي. 2000 years later. حنا دابا 199، هما 204، ناري هما فيشينا. إيه تقلبنا عليهم دابا، حيت زيد زيد صافي مشاو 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 مشاو. نقولو عرفتي كانو كثارين علينا وجبناهم قباح، حنا قباح. دابا غتعطي انا نولي دابا سلطان، حيت ما فيهاش. 50 الاخرين اللي يجيو ونطلب منهم البيعة. هو دا تجي عاد طفت عليه الشمعة. هذا هو عاوتاني جاي تعرض لهذا، يقول لي بيعنا، والعلاقة ما عندي مع زعما مزيانة 97، يقدر يبيعني. يا خرا شنو هذا؟ هما الدراري ديرو هاد التصرو ولا تتصرو، عرفتي غادي يشوفو معايا الاخر، خصوصا هادو اللي عارضوني دابا. انا ماشي نولي امير، انا نعذبهم. هما الدراري باش منطولش عليكم الفيديو، انا تكون سالات البارتو. ان شاء الله الا عجبتكم السلسلة غادي نزيدو الحلقة الثالثة وباها نكملو، غادي نولي انا السلطان ديال المغول. باش تروح لايك وابوني وتدعموا الفيديو. نشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. نستودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.